اللهم صل على محمد وآله وتولني في جيراني وموالي العارفين بحقنا والمنابذين لأعدائنا بأفضل ولايتك ووفقهم لإقامة سنتك والأخذ بمحاسن أدبك في إرفاق ضعيفهم وسد خلتهم وعيادة مريضهم وهداية مسترشدهم ومناصحة مستشيرهم وتعهد قادمهم وكتمان أسرارهم وستر عوراتهم ونصرة مظلومهم وحسن مواساتهم بالماعون والعود عليهم بالجدة والإفضال وإعطاء ما يجب لهم قبل السؤال واجعلني اللهم أجزي بالإحسان مسيئهم وأعرض بالتجاوز عن ظالمهم وأستعمل حسن الظن في كافتهم وأتولى بالبر عامتهم وأغض بصري عنهم عفا وألين جانبي لهم تواضعا وأرق على أهل البلاء منهم رحمة وأسر لهم بالغيب مودة وأحب بقاء نعمتي عندهم نصحا وأوجب لهم ما أوجب لحامتي وأرعى لهم ما أرعى لخاصتي. اللهم صل على محمد وآله وارزقني مثل ذلك منهم واجعل لي أوفى الحظوظ فيما عندهم وزدهم بصيرة في حقي
ومعرفة بفضلي حتى يسعدوا بي وأسعد بهم. آمين رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.